Smirnoff étiquette noire على كل حال، ماشي Smirnoff، c'est la vodka، يعني حاجة جميلة ولكن ليس من النوع الرفيع. وفيه يعني Château de Muras، هذا بوردو، يعني c'est du vin، du très bon vin classe. وانا tranquille، بصحتكم. انا نضرب في l'étiquette noire Smirnoff بلايستي. Voilà، donc لاحظت بان كثير التدخلات غير في محلها. لابد الناس تفهم باللي اولا وقبل كل شيء انا الدين تاعي normal، ما عنديش دين extraterrestre، وبرحمة الوالدين ما نبدلوش. Donc هاد les abrutis جدد هادو اللي جاو، واحد على punaise يقول لك الملائكات ما يدخلوش، جنازة، الكلب جنازة.